وقرقيعان وقرقيعان، بيتك صير ورميضان عدت عليكم صيام كل سنة وكل عام. مبارك عليكم ما تبقى من الشهر، حلوين طيبين بنحبكم الله. فرفوشيين يا جماعة، فرفوشيين. حلقة جديدة من برنامجنا، برنامجكم، برنامج المسابقات الجميل اللي دائما نستانس ونستمتع فيه. برنامج جاهز برعاية application وتطبيق جاهز، وجاهز دائما جاهزين أكيد. طبعا معاكم أخوكم خالد أبو صخر من 9 ل10، إن شاء الله يا رب نستمتع ونلعب ونتحدى. وباكر السحب على الآيفون، سحب الجالكسي راح، سحب الآيفون باكر، فعندكم فرصة اليوم تلعبون تفوزون علشان باكر يكون اسمكم من ضمن السحوبات. ها فاصل؟ لا لا تعال بسم الله فرفوش. ها يا جماعة يا جماعة يا جماعة، listen to me please، listen to me، listen to me. نبي الناس تفرفش، مو فرفوشي ما راح تفوز، فرفوش ركوز تفوز. حلوين؟ ثلاث أشياء ترى سهلة، مخرجنا فرفوش ركوز تفوز، سهلة. يلا ألو الو الو، محمد ابو جاسم. هلا والله حبيبي، مبارك عليك ما تبقى من الشهر. حبيبي علينا وعليك. تفضل. فرفوش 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 ركوز تفوز. ركوز. حلو حلو. ما ادري جاهز؟ بدل. عارف اللعبة؟ ايه معك. يلا طماط، شيل الطاء حط نون. نمانم. غلط. نمام. حمسة لحم، شيل الحاء حط باء. بمسة اللبن. عيش، شيل الشين حط باء. عبن. ها؟ عبش عبش. لا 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 لا، عيش. عيب عيب. اي عيب عيب عيب. عنب، شيل باء حط ميم. عنب. قطاع طرق، شيل الطاء حط ضاد. قطاع طرق. bye bye. أنا الأبيض إذا غيريت الألوان. ألو ألو. هلا محمد. مبارك عليك الشهر. يا حبيبي علينا وعليك تبارك، شلونك حمودي؟ قرقعت ولا ما قرقعت؟ قرقعت. ايوه حصلت قرقعان؟ ايه. عافية عافية. كم عمرك؟ 5 سنين. يا حياتي قلب جدي ولا قلب جدي ولا. شو انت بتلعب؟ تعرف تلعب؟ ايه عادي. اكيد؟ اكشن. ايه. تبي اكشن؟ ايه. اوف يلا اكشن، عطنا اكشن. انا شوف بس ها تركز معاي لازم. لا حمودي حمودي اسمعني، لازم لازم لا قول نعم. نعم. ايوه لازم تمثل. okay؟ okay. اذا مثلت حلو راح اخذك معاي المسلسل الجاي. تمام. يلا يلا سمعه على طول تعال. انت بالروضه وقاعد بالصف واللي يمك باق اكلك، جاهز اكشن. يبيبك ليش خذيته؟ غين. حرف الغ. غبي. شنو غبي؟ انت ماخذ اكلي، انا غبي؟ انا علمك راح اقول حق الابله خذيت اكلي. جيم. جرب. حمودي انا ما ابي اخسرك والله. حمودي جيب الاكل. ها حمودي جرب وانا اعلمك. اي okay راح افتن عليك، انطر انا اقول كل مرة كل مرة اطقني انت. قاف. قسم بالله اطقك. والله فوزوا يا جماعة. ايوه حمودي حبيبي، عفوا حبيبي حبيبي حبيبي، انا ما اقدر، لا تخلي اطفالي يكلموني، ما اقدر والله. حمودي حبيبي مبروك. الله يبارك فيك. دشيت بسحب الايفون وان شاء الله يا رب باكر تفوز بالايفون. ونزل تطبيق جاهز راح تلقى في المحفظة على نفس الرقم اللي انتم متصلين عليه في فلوس، اطلب اي شيء تبيه حبيبي. زين؟ زين حبيبي حمودي. يلا bye. بيان. يا جماعة لا تخلون الاطفال يكلموني والله، يعني لا تلعبون على نقطة ضعفي عشان انا افوز اطفال. بيان. هلا. والله بيان قاعد تهاوشين؟ لا بس متحمسة. متحمسة فرفوشه يعني. ايه. يلا تخسرين؟ ان شاء الله. بس انا ان شاء الله. اقول يلا تخسرين تقولي ان شاء الله؟ لا. خلينا نشوف الكمبيوتر شنو يختار لك. تكفى اكتب. والله ضعفان. جاهز؟ بدل. جاهز. بدل. عارفه اللعبة؟ ايه. يلا. ساعة، شيلي العين حطي ياء. سايا. هي خريطة، شيلي الياء حطي تاء. خطيطة. خطيطة. لا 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 لا. خريطته. خرطته. صح. قرصان، شيل الصاد حطي لام. قرنان. بوصلة، شيل اللام حطي ميم. لام ميم. بطيئة بوصلة. وايد بطيئة والله، وايد بطيئة. شوفوا، أنا أعطيتكم مفاتيح اللعبة. حلو؟ المفاتيح تقول الباب الأول، لا المفاتيح ان انتم لا تسمعون، لان ساعات انا اقول واللي يمكم يقول واللي يمه يقول، فانتم راح تتوترون تتوهقون وبكذي يروح عليكم. والله ضعفان. شوف تكفى، شوف مخرج دعوه قول كلمة حلوة. والله ضعفان. والله ضعفان. من اول حلقة للحين. اي من اول حلقة قاعد اتكلم. يعني ترى تدري ما دخلوني تحت، قالوا من انت؟ ما عرفوني. قلت لهم انا نفس المذيع. قالوا شنو؟ عقل. هلا والله. اسمك عقل ولا عقيل ولا؟ لا عقل. عقل والنعم. نعم بحالك. نعم اسمك غريب ترى صدق ضعفان ربع كيلو اكيد يفرق وياه. لا انت قاعد تشوفني ولا ترى؟ لا صدق امانه شوف. دش يوتيوب اكتب مارينا لايف. لا ما ابي اصدق واشوفك ضعفان لان انا زاد وزني. لا تكفى. لا شوف سهاله ترى، دامني ضعفت انا الحين اقول لك. اي والله ضعفان لابس اسود. احلف تكفى. اي والله ضعفان ما شاء الله عليك. صدق عاد؟ اي والله. فوزوا يا جماعة. لا يلا خلينا نشوف. والله ونسني. جاهز؟ بدل. والله ونسني، دام ونسني بعطيه شيء سهل يستاهل. عارف اللعبة؟ طيب ان شاء الله تستاهل. عالم البحار، شيل الف حط طاد. اطلم طلب حطر. والله طلال، شيل لام حط هاء. والله يابها. طهال طه. صح. معرض، شيل الراء حط سين. معسل. ادوات، شيل الف حط نون. ندن نت. والله معاملات، شيل ميم حط طاء. الاخيرة تكفى. طعطم. لا طلطت. طعطم لطت. لا تكفى. هذا سهل؟ وين سهل؟ وين سهل؟ انت وين ما ضعفت اصلا؟ توني بفوزك. يلا bye. الحمد لله لسه في خير في الدنيا. يقول ما ضعفت. سعد. يا هلا. شلونك يا سعد؟ يا هلا. تمام الله يسلمك. شو اخبارك يا سعد؟ بخير الحمد لله. بارك عليك ما تبقى من الشهر. علينا وعليك. فرفوشي؟ اي ان شاء الله وياك. كلش صوتك كلش مو فرفوشي. لا تعبان والله. ما تشوف شر. شر ما يجي. جاهز؟ بدل. عارف اللعبة؟ اي عارفها. يلا. رقم 5، شيل الميم حط ثاء. 5. لا عمري، رقم 5 كلها جملة، هذه جملة. رقم 5، شيل ميم حط ثاء. رغد. ايه. خلفة. ها؟ لحظة، شيل الميم حط ثاء. خلفة. ايوه. لا مو ايوه يعني صح. بلا قلتها صح. رقم 5. اي رقم 5 قلت لك. قولها. رغد. إيه؟ خسة. الحين صح. اي. الحين قلتها صح. اي عدتها والله اكثر من مرة. صدق يلا ما يخالف. بعطيك 10. لا بعطيك 10 ثواني كنت. صدق؟ خسر ها؟ time يعني انت عندك، يعني انت مخرج عندك ال time time ايه. حقك. انا بساعد لاني ضعفان انت. يلا الو عبد الله. يا هلا هلا باضعف واحد بالكويت. تكفى والله يا جماعة، يا جماعة اعطوه سهل تكفى. فوزه لا تعطيه 45 ثانية. ابي امثل، خليني امثل. تم اكشن، تبي action؟ اكشن. تعال روح اكشن. عطى مالت الروضة، مالت الروضة اكشن. يلا روح. أنت بالروضة وقاعد بالصف واللي يمك باق أكلك. جاهز؟ أكشن. يبي بكلي ليش خذيته؟ ليش؟ غين. غريبة زعلان ليش؟ كل مرة اخذه. بس المرة انا جوعان انت خذيت اكلي، والله اروح اقول حق الابله اني خذيت اكلي. جيم. جيتك هالمرة خذيته وهالمرة المرة الجاية باخذه. لا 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 زين زين، والله افتن عليك، اقول افتن عليك، اقول كل مرة انت تطقني. قاف. قوي انا كل مرة اطقك. زين ليش ما تصير رفيجي؟ تاء. تذكر لما سبيتني انت؟ زين راح اجيك كل يوم العب معاك، شنو وانا اجيب لك اكل، شنو تحب تاكل؟ خاء. خس مع لبن. ليش ارنب انت عمي؟ شنو ليش خس مع لبن؟ يلا يستاهل. هو منطقي ترى، حسيته كذي دعله. اي حسيته الياهل دعله. يقول لي كل مرة اطقك، كل مرة. اي بس تستاهل، تستاهل. لا اصيدك والله تستاهل، لا اصيدك. تذكر ايام الروضة؟ لا اصيدك حبيبي. دخلت على سحب الايفون بكره ان شاء الله، ونزل تطبيق جاهز، راح تلقى بالمحفظه فلوس وغير الفلوس. اي شيء تطلبه اكتب الكود R1KD، راح يرجع لك ايضا cash back. يعطيكم العافية. طول لي عمرك يا حبيبي. الو الو متعب. هلا والله. شلونك يا متعب؟ الحمد لله والله بخير. مبارك عليك ما تبقى من الشهر. عليك صار. فرفوش؟ ايه. لا والله كلش، تو قاعد من تو قاعد يا بتنام. لا لا من زمان قاعد. بس صوتك كلش مو فرفوش. لا فرفوش ان شاء الله. ان شاء الله. يلا. جاهز؟ بدل. عارف اللعبة؟ عارفها. يلا. دباسة، شيل السين حط ثاء. دباسة. سمك مشوي، شيل الميم حط دال. سدك دشوي. ورق، شيل القاف حط ميم. ورم. شجر، شيل الجيم حط واو. شاور. الحديقة العامة، شيل ألف حط صاد. آخر واحدة. صل حديقة. صل حديقة. إيه؟ صل عامة. لا صل حديقة، صل عاصمة، مو صل عامة. هاجر. هاجر. الو سلام. هاجر. اهلا. هاجر وخلاني في مكاني اعاني. هاجر. خلي شعب مناسب انك ضعفان، ابي اكشن. ترى جد ضعفان والله. لا يا جماعة مو قاعد تسمعون بالسيارة وقاعد شوفوا دشوا يوتيوب شوفوا والله ضعفان، ما قاعد اكل. اي شفنا انا خذيت رقم من يوتيوب اساسا. صدق ضعفان؟ اي يا جماعة اعطوهم اكشن، اعطوهم اكشن، اعطوهم اكشن. إيه الناس وبحب الناس الفرفوشه. إيه اللي تقول لي ضعفان. أنت مدرس وبفترة امتحانات وفجأة شفت طالب يغش. جاهز؟ أكشن. أنت يا صبي طلع اللي عندك. صاد. شو السالفة؟ دقيقة. قصدي أنا الطالب ولا منو؟ يلا ما يخالف، أنا مدرس أنت طالب ولا تبين طالبة؟ okay. تبين طالب ولا طالبة؟ طالبه. يلا انت يا بنيه، طلع اللي عندك. صاد. صغيرة، خلنا اتخرج ارتاح شوي من الثانوية. ايه ما عليه ما عليه، انا شفتك قاعد تغشين. طلعي اللي بجيبك. باء. بس هالمرة، بس هالمرة والله ما عيدها. لا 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 لا، طلعيهم وحطهم على الطاولة. يلا، وقدامي قدامي غرفة الناظره. سين. ايش فيك؟ ايش فيك ابله؟ شو السالفة؟ سين. هالمرة بس. سين. بعدين صوتي صوت ابله، ايش دعوه ابله شي صوتها؟ ايش ماكله؟ ايش ماكله القيمات؟ قصر القيمات؟ هالمرة بس. مع السلامة. في رمضان. شو الابله هذه؟ رمضان. كذي. ايه ايه. فرفوشي فرفوش. أوه. جاهز. برنامج جاهز مع خالد بوصخر في شهر رمضان، يوميا من الساعة 9 ل 10 بالليل على مارينا FM ومارينا TV. برنامج جاهز برعاية تطبيق جاهز. يا هلا ويا مرحبا، رجعنا معكم اعزائنا المستمعين، رجاء ربط الاحزمه. صح، ما ادري شو يقولون. يوم مطبات هوائية. دقائق قليله ونصل الى مطار الكويت الدولي. okay، ترى تخرجنا هذه والله. للمشاركة في البرنامج ارسل، خلينا نقول بطريقة الطيارة والله. برنامج جاهز على مارينا FM، المشاركة في البرنامج ارسل 2 20 20 90 4. الكابتن خالد بوصخر. هو ليش كذي يقول؟ يعني ليش ما يقول مثلا اعزائي الركاب؟ ليش ما يفرفشهم؟ ها؟ مو مذيع، بس ليش يعني بس يخرعهم يعني كأنه بتصير مصيبة. ممكن صح. الطيار من قبل ما شاء الله الكويتيين كل شيء يعرفون، كل شيء يجاوبون، كل شيء. ها؟ ان شاء الله استاذ. الو داوود. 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 الو، السلام عليكم. داوود شلونك؟ الله يسلمك. شو اخبارك يا داوود؟ تمام يخليك. داوود فرفوشي، ليش مو فرفوشي؟ والله فرفوشي ان شاء الله. يلا. جاهز؟ بدل. عارف اللعبة؟ إيه، تشيل الحرف وتحط الحرف اللي تعطيني اياه عدل. لا اعطيك ايش تسوي فيه بدله. okay. ايش تبي فيه؟ طلال، شيل اللام حط هاء. طه. معرض، شيل الراء حط سين. معرس. لا. محسن. صح. ادوات، شيل الف حط نون. ندونت. معاملات، شيل ميم حط طاء. تعاطلات. رقم 5، شيل ميم حط ثاء. رغف خفسة. يا جماعة إذا في كابتن قاعد يسمعنا خلينا يقول علينا تليفون، نبي طيار قاعد يقول لنا كذا، رجعونا بشوف شو يقولون. إذا في طيار قاعد يسمعنا كابتن، صح كابتن، إيه خليه يدق علينا يا جماعة تكفون. أو إذا واحد مثلا دق وهو كابتن خليه يقول أنا كابتن. ألو منى. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا منى. هلا، شلونك؟ شلونك منى؟ الحمد لله تمام، شو اخبارك؟ شو اخبارك انت منى؟ زينة. زينة فرفوشة منى؟ اي نعم. يلا يا منى. جاهز؟ بدل. عارفة اللعبة يا منى؟ اي نعم، ابيك تساعدني. آسف يا منى. يلا تمام. يلا نخسر. كتاب، شيلي ألف حطي ثاء. كتثم. يلا ساعدتك ساعدتك. كتثم. مقاولات، شيلي الواو حطي طاء. مقاطلات. بنيان، شيلي النون حطي واو. ايش النون؟ شيلي النون، شيلي النون حطي واو. بنيان. وين منى؟ منى مع السلامة منى. لحظة. لا ما في لحظة. ساعدتك ساعدتك. انا تصدق ايدي تتشنج لما شي اوقف. اي والله. ابو جاسم. حكم. شلونك ابو جاسم؟ حبيبي سلمك. اخبارك يا ابو جاسم؟ حبيبي حفظك، يعطيكم العافية على البرنامج الطيب. يا عمري طول عمرك يا حبيبي. حبيبي عمرك. جاهز؟ جاهز. فرفوش؟ وياك فرفوش. يلا. جاهز؟ بدل. عارف اللعبة؟ عارف، اتوكل على الله. مهندسين، شيل الياء حط جيم. مهندسي جين. لا ما لا بابا، لا مهندسي جيم، لا غلط. معايا مرة ثانية. شيل الياء حط جيم. مهندسين. مهندسين جين، مهندسين جين. خسران خسران. خسران خسران يا خسران عمري، مع السلامة. يه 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 يه. انت ما تسمع برا؟ ما تسمع؟ شلون تسمع؟ شلون يسمع؟ تسمع من هني. اقعد هني اسمع في سماعة. إيه. الو. عفوا استاذ معلش انا سمعني. هذا الوضع، هذا الوضع. خلينا لازمتنا هذه والله للمشاركة. كل شوف كل ما تعطيني اياها يعني اذكر الناس باسم المشاركة، okay؟ يعني مثلا أعزائي المستمعين، برنامج جاهز للمشاركة في البرنامج 22 20 90 4 على مارينا FM. والله حلو، انا اسف بس ما يضحك. يلا صباح. تفضل. صباح شلونك؟ يا هلا، مساك الله بالخير. شو اخبارك يا صباح؟ قاعد تسمعنا؟ حبيبي تفضل طاعتك، إيه، الله يحفظكم. منك. ليش كذي يقولون صدق انه هذا ركب الجوي الكويتية؟ ليش كذي؟ أعزائي المسافرين، يوجد اتصال على رقم 220 20 90 4. لا انت وللمساعدة اضغط الرقم 1. يلا خلينا نلعب. عاد تصدق حتى انا ضعفان، انا حاس فيك. احلف. انا ضعفان نفسك، بس كل مو راضيين يقولون لي عيالي. ما يقولون، لا ما يقولون والله. لما تزيد ربع كيلو يقول لك متنان، ضعفان ما حد يقول. امهم تقول تحفظهم، تقول لا تقولون لانك حليان وصاير. اذا امهم تقول لهم مشكلة مشكلة مشكلة. الغيرة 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 يا صباح. ابو شنو؟ ابو ناصر. ابو ناصر هذه مشكلة. اي شوفوا والله ان قلتوا حق ابوكم ضعفان ما تلومون الا نفسكم. ايوه اي قديمة قديمة قديمة. يلا ما عليه ما عليه. لنا الله لنا الله. ايه شكلك بتنام برا البيت يا ابو ناصر. يلا خلينا نسمع. جاهز؟ اكشن. عارف اللعبة؟ اي تفضل. يلا. انت بالطيارة وفجأة حسيت الطيارة بتطيح ومعاك زوجتك. جاهز؟ اكشن. لحظة لحظة، خلينا نكون ابو ناصر، خلينا نكون متفقين قبل لا نلعب. تفضل. انت بالطيارة ومعاك ام ناصر وبتطيح الطيارة. وراي وراي. ايه يعني مثلا مو تفتح الباب وتقول دير بالك وتدزها، لا خلنا نلعب. okay إيه عشان لا تنام برا البيت صدق. لا تشيشني. اسويها. شنو هذا؟ مطبات هوائية جوية ابو ناصر ساعدني. ثاء ثاء. ايه تساعدك فيه. انت اي صح من الخوف. زين انت رابط حزام الامان عدل؟ لام. عدل؟ لا والله. مو قلت لك لازم مو لازم هالسفره، مو قلت لك لا نسافر، خل نروح بسيارة، قلت انا لازم طيارة. شين. شو اسوي؟ ما عندي فلوس. يعني ما عندك فلوس تروح بطيارة انت؟ السيارة ارخص. ابو ناصر. ابو ناصر عشان شوف انت خسران، فما ينفع خسران وبرا البيت، فيا ام ناصر ترى ابو ناصر يضحك معك. يلا عشان تنام داخل البيت. الحمد لله لسه في خير في الدنيا. طبعا في خير في الدنيا. احمد احمد. هلا والله. مساء الخير. النور حبيبي، مبارك عليك ما تبقى قبل الشهر. عليك عام وانت بخير، تفضل طاعتي. حبيبي قرقعان وقرقعان. فرفوش؟ مبارك. ايامك سعيدة، كل سنة وانت طيب حبيبي. وانت بخير. حبيبي، كل عام وانت بخير يا عمري. بس كل شيء خلاص عشان بس. Happy birthday. 7/4 عيد ميلادي. حاضرين. 7/4 عيد ميلادي يا جماعة، استقبل هدايا من 9 ل 10 مارينا FM. ها؟ خلصنا 7/4. لا حبيبي، شنو خلصنا 7/4؟ 7/4. احنا مو شباط الحين؟ لا شباط ماذا؟ تعال خلينا نلعب، تعال. يلا. جاهز؟ بدل. عارف اللعبة؟ عارف. يلا. مواقع، شيل القاف حط غين. مواقع. كمبيوتر، شيل الياء حط هاء. كمبيوتر. ميديا، شيل الياء حط كاف. دكا. مشهور، شيل الهاء حط ضاد. مشبور. سريع والله. أجهزة خاصة، شيل ألف حط ضاد. أجهزة خاصة. ملعون بسرعة فوز. قهرني قهرني والله، بسرعة فاز. عادي، عيدها. ها؟ عيدها وخسرني. لا. زين، سلامون على كابتن. شنو استفسارك؟ اي كابتن؟ تبي طيار؟ كنت ابي يقول لنا عزيزي المسافرين. إيه، اقول لك حفظتها منه وبقول لك اياها. قول لي اياها. أعزائي المسافرين على رحلة رقم 11. لا هذا دار عجز عمري، انا ابي شو اسمه، ابي عمري. مع السلامة، مع السلامة حبيبي. تعال تعال. هلا. دخلت على سحب الايفون باكر، مبروك. وايضا نزل تطبيق جاهز، راح تلقى بالمحفظه فلوس وغير ال cash back، تستاهل. تستاهل. طيب مشكور حبيبي فرفوشي. عيد. الو. عيد. هلا والله. عيد. يا هلا. شلونك يا عيد؟ تمام يخليك. شو اخبارك يا عيد؟ والله غشيتني، قاعد اقول ما يسمعني. لا لا لا، قاعد اسمعك. شلونك يا عيد؟ والله بخير الله يسلمك، شلونك؟ حبيبي مبارك عليك ما تبغى قبل الشهر. علينا وعليك. جاهز يا عيد؟ ان شاء الله. جاهز؟ بدل. عارف اللعبة يا عيد؟ اي ان شاء الله. ركز ولا تجيب العيد. ان شاء الله. مشاعل، شيل العين حط كاف. مشاكل. ايه. افراح، شيل الف حط صاد. سفر صح. توفيق، شيل فاء حط قاف. توقيق. جميلة، شيل لام حط ضاد. جميطة. عبد الإمام، شيل ألف حط ذال. عبد ذل ذمذم. ها؟ عبد ذل ذمذم. والله صح، هذا فشل. تستاهل، مبروك. هذا سلاك سلاك. مبروك مبروك مبروك، تستاهل يا عيد، تستاهل يا عيد، تستاهل. دخلت على سحب الايفون، هذا واحد، اثنين نزل تطبيق جاهز، راح تلقى بالمحفظه فلوس عليك بالعافية، وغير ال cash back، اي شيء تطلبه من تطبيق جاهز يا حبيبي، بس اكتب بالرمز R1KD راح يرجع لك بالمحفظه فلوس ايضا غير الفلوس اللي داخل. يعطيكم العافية. تستاهل يا حبيبي، تستاهل. حبيبي تستاهل. وعلى فكرة، على فكرة الخسران أيضا، اللي خسر ينزل تطبيق جاهز، راح يلقى أيضا بالمحفظة فلوس، بس أقل بالفايز، لأن ما عندنا مع جاهز أحد خسران، مع جاهز الكل فايز، وجاهز دائما جاهزين. والحين السحور عاد، دشوا application جاهز وتمشى وشوفوا شنو تبون. جاهز مسوين عروض جميلة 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 في رمضان الأمانة. شنو تبي أستاذ؟ تطبيق جاهز. ورجعنا معاكم بعد الفاصل للمشاركة في برنامج جاهز 2 20 20 90 4. ركزوا معاي، فرفشوا معاي علشان تفوزون. نبي الكل فرفوش وركوز تفوز. نقول ألو. ألو ألو ألو. هلا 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 أحمد. هلا فيك، شلونك يا أحمد؟ تمام الحمد لله. مبارك عليك ما تبقى من الشهر. علينا وعليك تقبل الله طاعتك. حبيبنا، من جاهز؟ جاهز. جاهز؟ بدل. عارف اللعبة؟ اي عارف. كرتون، شيل واو حط طاء. كرتون. لا لا. كرتطن. كرتطن. لا. كرطتن. صح. مرعب، شيل الراء حط كاف. مكعب. فيلم، شيل الميم حط باء. بلم. لا. بلم. لا. فيلم. صح. مغامرات، شيل ألف حط دال. مقدمر دت. صح. دراما وأكشن، شيل ألف حط جيم. درجمج وجك. خلص ال time. المفروض انت من زمان تشارك، اخذ التليفون منه وشارك. ساره سناء، ساره شيخه. ها ساره. هلا والله، حياك الله، شلونك؟ ساره شلونك؟ تمام، شلونكم؟ تمام، انتم شلونكم؟ بخير. ساره. هلا ابوي. لما المتصلين يدقون وهم كذي طايحين انا اطيح. اي والله انا ضاق خلقي. انت واحدة منهم، مو فرفوشه. لا وين صدقك والله العظيم انا ام الفرفوشه، تبيني اقرقع لك؟ لا بس فرفوشه يعني لا حد يكلمني الو، انا على طول الو كذي فرفشه. يلا كنا تو ابو صخر شلونك، شو اخبارك؟ لحظة نطري كنا تو داقين عليك. okay طوط يلا. الو منو معاي؟ هلا والله ابو صخر شلونك؟ هلا هلا والله. لا ساره نبي فرفوش اكثر، فرفوش اكثر. okay بس تبي لا داخل التليفون ولا يهديك. يلا خلينا نلعب. جاهز؟ بدل. عارفه اللعبة؟ عارفه. يلا يلا. ساره شيلي الراء حطي واو. ساوة. جمانه شيلي النون حطي طاء. جماطه. اي. داليا شيلي الالف حطي خاء. دخايا. لا. خالية. لا. دخال. لا. دخ. لا دخ هذا احنا قاعد ندلعينه، احنا ما نبي ندلعينه. مرة ثانية شنو؟ داليا شيلي الالف حطي خاء. دخ لا يخ دخ لا يخ دخ لا يخ. اي هذا هو. سهير شيلي الهاء حطي نون. سنير. يلا مع السلامة. في رمضان، في رمضان. الو. الو. سناء. لا غلط، معك فرفوشه. ايه حلو حلو حلو، اي كذي حلو، اي كذي. فرفوشه شخصيا. فرفوشه منو؟ فرفوشه شخصيا. فرفوشه شخصيا؟ وين فرفوشه من زمان ما ادري عنك. موجودة، ناطرتكم تردون علي من اليوم بس انتم تاخرتوا. اي والله عز الله صاجه ضغط اتصالات والناس مو فرفوشين اليوم. والله ضغط، والله احاول واحاول، الحمد لله ننقط معي الخط. الحمد لله الحمد لله. فرفوشه يلا نلعب فرفوشه؟ معاك باذن الله. يلا. جاهز؟ اكشن. عارفه اللعبة؟ عارفتها. خلنا نسمع السيناريو. حاشك فقدان الذاكرة ودش عليك ولدك وما عرفته. جاهز؟ اكشن. يما ابي فلوس. ميم. منو انت؟ هاو اول مرة اشوفك، من وين طلعت لي؟ يما شنو اول مرة انا ولدك؟ شو يعني منو انا مثلا؟ كاف. كافي كافي تأليف، أول مرة بحياتي أشوفك، منو أنت؟ يما ايش دعوة، ايش فيك؟ كل هذا عشان قلت أبي فلوس؟ صاد. صل على النبي، الحركات هذه ما تمشي علي، العب غيرها. يما أقول لك شيء، عاد أنا كنت جاي بعطيك فلوس. واو. واي، تعال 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 أشوف، كم بتعطي؟ طلع بمخباتك يلا. الحين عرفتيني؟ ألف. إيه عرفتك. إيه عشان أكيد عرفتك. لا. أكيد، لا تسوي. حلو حلو حلو. رجعت الذاكرة، رجعت الذاكرة. فرفوشة ولا مو؟ لا فرفوشة، بس شلون رجعت لك الذاكرة؟ بس قال بعطيك فلوس. فيها فلوس. اي صح. فيها فلوس، طبيعي انعاش للمخ. تستاهلين تستاهلين، دخلتي على سحب الايفون باكر ان شاء الله. وايضا نزلي تطبيق جاهز، راح تلقين كاش في المحفظه، فلوس تطلبين منها اللي تبينه، وغير الفلوس اللي بالمحفظه اي شيء تطلبينه كتبي بالرمز R1KD راح يدخلك ايضا cash back في المحفظه، يعني طلباتك ببلاش في جاهز. يعطيك الف عافية. طولي عمرك طولي عمرك. اي والله رجعت لها الذاكرة. ها بس قلت فلوس فلوس. ساره. هلا، شلونك يا ساره؟ زين، انت شلونك؟ والله تمام يا ساره، شو اخبارك يا ساره؟ والله الحمد لله، انت شلونك؟ والله الحمد لله، انت شلونك؟ بارك عليك سهل. علينا وعليك ما تبقى من الشهر. وقرقعان وسلم خالد، يلا خلى الامة يلا. يلا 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 نلعب يلا. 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 جاهز؟ بدل. عارفه اللعبة؟ يلا. أبلة ماجدة، شيلي الألف حطي حاء. Okay. حبلة. اي محددة. حلو. غناء، شيلي النون حطي طاء. غطاء. مطرب، شيلي الراء حطي صاد. مطصب. منوعات، شيلي العين حطي قاف. منوقات. أغاني أجنبية، شيلي الألف حطي هاء. أغاني. لا. أجنبية. لا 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 لا. أغاني أجنبية. صح صح صح. مبروك. الله يبارك. مبروك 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 مبروك. شكرا شكرا شكرا. شلونك اخبارك؟ مبروك. نزلي تطبيق جاهز راح تلقين بالمحفظه فلوس، وغير الايفون باكر اليوم الموعد بفوز الكل. ها؟ موعدنا. شلون ادش جاهز احط رقمي يعني؟ اي سجلي على رقمك نفسه تسجيل، راح تلقين في المحفظة فلوس، واي شيء تطلبينه كتبي R1KD راح تلقين cash back ايضا يرجع لك بالمحفظه غير الفلوس الموجودة، وباكر سحب على الايفون. شكرا. عفوا. الو شيخه. هلا. شو اخبارك يا شيخه؟ خير الحمد لله. شيخه نايمة؟ شوي. خلاص اذا قعدت اني عليك الله. شنو ها؟ فرفوش؟ Okay فرفوش والله. يلا okay. جاهز؟ بدل. عارف اللعبة؟ اي عارفة. عارفة اللعبة، أنا قاعد أتكلم معاها نفس ال mood. عارفة اللعبة؟ عارفة. يلا دسم، شيل السين حطي طاء. Again ما اسمع. دسم، شيل س حطي طاء. ما نسمع. ما تسمعين؟ إيه صارخ شوي. ها؟ صارخ شوي ما اسمع. دسم، شيل السين حطي طاء. نعم. خفيفة، شيل الفاء حطي حاء. حفيفة. لا. ها شنو انت جاوبي؟ قلت حقيقة. مع السلامة. إيه، شوفوا شو اقول لكم، شوفوا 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 شوفوا، اعطوني المايك اعطوني المايك اعطوني المايك. يقول لك شنو بتحط استاذ؟ عشان على اساسها انا اشوف وين بروح. ورجعنا معاكم من بعد الفاصل الجميل. الله يا ميامي الله يا ميامي. ام نواف ام نواف ام نواف. الو. هلا هلا اخوي. هلا اختي، شلونك؟ بخير الحمد لله. جاهزة؟ اي نعم. فرفوشه؟ ان شاء الله. ايه. جاهز؟ اكشن. عارفه اللعبة؟ اي نعم. تلعب كرة والحكم صفر وعطاك كرت احمر وطردك. جاهز؟ اكشن. لحظة لحظة لحظة، منو بعد من نواف؟ ابراهيم. لا عكسوا الالعاب. دق باب بيتكم وياي لكم ولد صغير يبي قرقيعان. جاهز؟ اكشن. انت الياهل. Okay؟ يا هلا حبيبي، يا هلا يا هلا، يا يتقرقع عين. عطينا الله يعطيكم. لا. okay تبي قرقيعان. okay قول يلا، قول سلم خالد. يلا شين. تبي أنت؟ ها تبي شنو؟ الشين. شا. شنو تبي؟ شنو تبي حبيبي؟ انت الياهل مو انا الياهل. مع السلامة. الحمد لله لسه في خير في الدنيا. الو. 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 هلا. ابراهيم. هلا والله. شلونك ابراهيم؟ خير الحمد لله. جاهز ابراهيم؟ جاهز. فرفوش؟ الحمد لله. استعد. يلا. يلا. جاهز؟ اكشن. جاهز. عارف اللعبة؟ لا والله ما أعرف. اول مرة اشارك. اول مرة شوف. راح تسمع سيناريو حلو. يعني مثلا السيناريو يقول لك دخلت الجمعية تبي تشتري اغراض، والكاشير قال لك انا الكاشير قلت لك هلا اخوي شلون اقدر اساعدك؟ ميم. لازم تجاوب حرف الميم جواب منطقي زائد اداء تمثيلي. بس تم. اداء تمثيلي جواب منطقي. جواب منطقي اداء تمثيلي يعني امثل. ايه. بس. تلعب كرة والحكم صفر وعطاك كرت احمر وطردك. جاهز؟ انت الحكم. اكشن. ليش يبا ليش يا حكم ايش سويت انا؟ كاف. كسرت لاعب. كسرت لاعب شنو؟ لاعب شنو؟ مو تليفون. غلطان يبا غلطان. شوف الفار على طول احمر صاد. انا ضد ال صح صاد. صاد؟ اي صاد عليه واسمه. انا صفرت. صاد يا عمري صاد. صاد يا روحي. حكم انت مضيع يا عمري تعطيني احمر؟ مع السلامة حكم. قربنا لموعد ختام الحلقة اليوم. حلقة كانت مميزة جميلة، حلقة رائعة، حلقة ولا أجمل. طبعا application جاهز، application جاهز دائما لطلباتكم هم جاهزين. application جاهز سريع، عروض جميلة، كله خميس داخل كيس، أي شيء تبونه تلقونه في application جاهز. رقم واحد. رقم اثنين، كل يوم يسوون عروض، يعني حتى شغلوا ال notification، صح الجملة؟ يا شغلوها، راح تلقون عروض دائما تجيكم من جاهز. مرة اطلب كذي ورجع فلوس كذي، اطلبوا لك دائما عروضهم جميلة للامانة. application جاهز. غير كذي الخسران نزل تطبيق جاهز راح تلقى 5 دنانير داخل المحفظة، الفايز راح تلقى 10 دنانير داخل المحفظة، وغير كذي اي شيء تطلبونه. هذا للجميع من عندنا، للجميع اللي قاعد يسمعنا. اي شيء تطلبه من تطبيق جاهز في رمز اكتب R1KD راح يرجع لك فلوس داخل المحفظة. يعني اطلب وانت طالب، بس حط الرمز كل يوم راح تلقى بعد شهر عندك مبلغ وقدره. يلا بس شكرا المخرج خلاص. وصلنا معاكم لختام الحلقة. معاكم الفرفوشي خالد مصخر. يرحمك الله حبيبي. حلو فرفوشي، ها وناسه صح؟ اطلع برا، طلعوا جماعة هذا برا. بالاعداد محمد مصخر، الاخراج دي جي ليزر ملك الدي جي. تعال ليش ما سويت اغاني؟ اسوي واحدة بالطريق. بالطريق؟ شوف اغاني كلهم تسوي لهم دي جي. حلو، ترى انا فيني، ترى حلو الانسان ترى يحب نفسه والله. والله سوى اغاني، ترى اغاني جميلة انا.